عموما المواضيع هذه بيني وبين ربي ما اتكلم عنها قدامكم، بس بقول لكم قصة قصيرة. وقتها هذا كان الموضوع، صحيت من النوم اتصلت تليفون قالوا لي عبد العزيز روح بيتك. السلام عليكم، معكم دايلر مقطع جديد. خلونا نشوف نقدر وصل المقطع اكبر عدد لايكات، واخيرا مقطع جديد. فعليا الفترة هذه بعد 3 ايام اقول مقطع، نزل مقطع، وبصراحة جدا سعيد بالمحتوى اللي قاعد اقمله اللي قاعد اقدمه الفترة الحالية. ويا المهم ما علينا. دايلر ايش مقطع اليوم؟ عزيزي المشاهد، مقطع اليوم هو قصص السجن. ولا احد يحسب ان هذه السلسلة تزعلني، بالعكس هذه السلسلة تخليني اتذكر اشياء واتذكرها بشكل ايجابي، وبنفس الوقت كأني قاعد اعطيكم دروس، وبنفس الوقت اعطيكم معلومات ما اتوقع اي احد يفكر ان دايلر قد سوى شيء نفس كذا. اول ليلة، يا ساتر يا اول ليلة، انحطيت في مكان كل اللي فيه مش طبيعيين. صحيح ان قضاياهم شبه قضيتي، بس هم مختلفين تماما. تقدر تقول 80% منهم ما كان عنده عقل، او يمكن عنده عقل لكنه مو بشغال، كليا مو بشغال. يمكن اول 48 ساعة ما قدرت انام فيها. ما كان الموضوع تفكير او هم، كان الموضوع الناس اللي هناك، ناس خلايا المخ عندهم متفجرة. يا جماعة تخيلوا كان في واحد يصحى في نص الليل كذا الساعة 3-4 الفجر ويطلع اصوات حيوانات، واحد ثاني من كثر ما انه مو بعارف ايش يسوي بنفسه سواها على نفسه وهو حولنا. يا جماعة انا هذاك اليوم في هذاك المكان قلت اقطع يدي لو ما شيت ناس يمشون على نفس الموال هذا. واذا انت كنت شخص تعرف شخص ماشي على الموال هذا، ارسل له المقطع، ارسل له السلسلة، خلي يسمع الاشياء اللي انا شفتها وعمري 18 سنة. ناس تضرب راسها بالجدار علشان تبغى حبة بنادول. بس تدرون الموضوع ما كان نكد كله، كان في اشياء تضحك. هو اكيد نكد لاني كنت معزول عن العالم وعمري 18 سنة، بس غير كذا كان في مواقف مضحكة. فاتوقع اليوم نتكلم على بعض المواقف المضحكة اللي شفتها قدامي، وغير كذا مواقف خلتني استوعب اشياء كثير راح اتكلم عنها كلها في مقطع اليوم. معلومة بسيطة يا جماعة، قصص السجن ما ارتب لها، يعني بس اشغل الكاميرا واي شيء اتذكره بوف اعطيكم اياه. دايلر كيف كنت تنام هناك؟ حط المخدة وانام. يمكن المكان فيه 160 شخص جنب بعض، ووقت النوم نوم، وقت اللي تصحى فيه لازم تصحى فيه. كل صراحة كنت اصحى الصباح افطر وبعدها ارجع انام واصحى كذا على الظهر. تذكرت قصة شوي غريبة يا جماعة. تخيلوا يوم من الايام كنت نايم ولا فجأة احس في شيء كذا يتحرك عند رجلي. ياهو وش ذا؟ الموضوع صار تقريبا الظهر، واكيد الظهر اللمبات شغالة فما اقدر انام اللمبات شغالة. فايش كنت اسوي يا جماعة؟ تيشيرت مو بذا، اكيد مو بذا حطه كذا ويا سلام، احلى نومه، ما في ناره ما في شيء، بس في صوت هندي واحد جنبي بانتين 4. فعليا يا جماعه كل يوم كنت انام كذا. نرجع للموضوع الاساسي. احس في شيء كذا يتحرك عند رجلي، واقوم اشيل التيشيرت من على راسي ولا طالع بنغالي. ها بنغالي وقزم. انا ادري الحين متابعيني بيقولون بس انت قزم. يا جماعه انتم مستوعبين الحجم لما واحد قزم يقول عنك قزم؟ يا ساتر. المهم لما استوعبت ان في بنغالي اول مره اشوفه في حياتي، بالاصح شخص جديد تو داخل عندنا واقابله في وجهي. المهم انا كشفته وهو مسوي كذا بيسرق حاجه من عندي. يا جماعه ايش تتوقعون كان يبغى يسرق؟ قوطي بيبسي. اي نعم يا جماعه، صحاني من النوم الظهر علشان يسرق قوطي بيبسي. لا تفهموني غلط، انا ماني بخيل وما ابغى اسولف كثير واقول انا سويت لهذا كذا وسويت لهذا كذا. ما قصرت مع احد، اي شخص يطلب مني اي شيء بحاول اني اسوي له اياه. بنغالي قزم جديد يسرق، اوكي؟ فوقتها استوعبت ايش قاعد يصير. قلت له وات ار يو دوينج؟ طالع فيني وقال لي هي وات ار يو دوينج؟ جيت انا قلت له يو ار ستيلينج بابا. نو يا جماعة، عرض علي 5 درهم علشان يشتري البيبسي مني، بس انا ماني سوبر ماركت عند امك. ولا تصحيني من النوم والظهر والجديد ما امون عليك. يا جماعة امزح، اكيد ما ضربته، بس قلت له جو اواي اي دونت وانت يور ماني، لانه فعليا لما اي شخص كان يبغى مني بيبسي اعطيه ببلاش، بس استأذن. المهم طالع فيني وانحاش.
ووقتها خلاص ما قدرت انام، فكك امها البنغالي. فقمت من النوم، لبست نعالي ورحت عند الشباب، قلت لهم يا جماعه ايش وضع هذا البنغالي؟ قالوا لي عزيز ترى مو انت الوحيد اللي متاذي منه، الكل متاذي منه، بالله تعال. يسحبوني الشباب لين برا بالحوش، ولا شو مسوي البنغالي؟ ماخذ كوره من فشه، يعني ما فيها هوا. غير كذا في واحد افريقي معانا جوا، قبلها باسبوع كان ذكرى زواجه هو وزوجته، فايش سوت زوجته؟ جابت له شوز نايكي. الله، قصة جدا رومانسية يا جماعة. بس وش سوى البنغالي؟ الافريقي كان نايم، راح شال الشوز من تحت سرير الافريقي وقعد يلعب فيه كورة من غير شراب. واذا ما خاب ظني كانت درجة الحرارة 49 وقتها، يعني عرق حر يا جماعة. مو هنا الجزء الخايس في الموضوع، انا شفته يلعب كورة الساعة 1 الظهر يا جماعة لين 6 المغرب وهو قاعد يلعب كورة مع نفسه، يعني مو قاعد يلعب مع احد، قاعد يرمي الكورة للجدار وترجع له. من 1 لين 6 يا جماعة، هذه 5 ساعات قاعد يلعب كورة من غير شراب بعز الحر. المهم انا وقتها اكتفيت، قلت هذا البنغالي بيجنني، انا خلاص لازم استسلم. المهم فقررت ادخل جوا، ولا اسمع الهنود قاعدين يصرخون اوف. قامت شو السالفة؟ الصوت كان جاي من الحمامات، رحت الحمام ولا متجمعين عند حمام واحد. البنغالي بملابسه بالعرق بالشوز حق الافريقي قاعد يتروش، ما فسخ الشوز بالملابس بالشوز قاعد يتروش. انا الصراحة وقتها كنت افكر ايش بيصير حق هالبنغالي لما الافريقي يصحى من النوم. المهم فرجعت لسريري، بالعاده ما احب اتغدى بنفس الوقت اللي يتغدون فيه، اخلي اكلي حق بعدين. ووقتها كان في زي المطعم، يعني تدفع وتشتري اشياء معينه، بس اكيد مو نفس الاكل اللي برا. فانا ايش كنت اطلب ناجتس. المهم انا راجع للسرير خلاص باكل ناجتس بروق، ها وين الناجتس؟ يمكننا طايح هنا شيء. ياهو اها، طلع البنغالي اكل الناجتس، قال الناجتس هذا عطشني، فخلني اقوم اسرق بيبسي بعد. حبيبي انت داخل هرفي يا جماعه. ادري ان الموضوع يعني صار الحين فوق السنتين، لكن الى الان قاهرني، لان لو انا برا بطلب جوالي وبطلب مطعم وخلاص الموضوع يتمشى، بس هناك ما في. الحين انا بجوع لين نهايه اليوم. لكن الحمد لله ما كان له داعي اني اروح واضرب هذا البنغالي، لان الافريقي قام وما قصر فيه. وبعدها قالوا حق الشرطه ايش قاعد يسوي هذا البنغالي، والشرطه شالوا البنغالي، وانا البنغالي الحين الله اعلم. المهم ما علينا يا جماعه. تدرون انا اكثر انسان اجتماعي واكثر انسان انطوائي، يعني عادي يمكن يوم من الايام انا اكون طالع وفي 500 يوتيوبر وتشوفني مهيص معاهم واخذ واعطي، ويجي وقت اقول انا لو اجلس هنا دقيقتين زياده ابى انفجر. وكيف تأقلمت مع هذا الشيء جوا السجن؟ طبعا السجن ما فيه خصوصية، اكيد الخصوصية الوحيدة هي الحمام، وحتى سريرك يمكن ما فيه خصوصية لانه بيكون حولك ناس، فهمت؟ طبعا السرير يجيك بنك بيد يعني دورين، وانا وقتها كنت انام تحت، فاقول حق اللي فوقي اسمع نزل غطاك على تحت، فيصير الموضوع كانه خيمة. فجوا الخيمة هذه انا كنت ادرس، اخوي كان يدخل لي كتب وكنت افرمها، لانه ما عندك شيء غير الدراسة. غير كذا كانت فرصة اني احفظ اجزاء من القرآن ما كنت حافظها في المدرسة. يا جماعة الموضوع هذا ذكرني بحاجة، يمكن لو اقولها لكم الكثير بيقول انت كذاب مستحيل، ولا يا جماعة مش مستحيل. يمكن هذا الشيء اللي سويته كان الهايلايت لسجنتي بكبرها. في كثير يحسب عشاني رابر مقصر بصلاتي. عموما المواضيع هذه بيني وبين ربي ما اتكلم عنها قدامكم، بس بقول لكم قصة قصيرة. يا جماعة يمكن قبل السجن بحياتي ما صليت بناس، يعني أنا يوم انسجنت كان عمري 18 سنة، كنت دائما أخاف أغلط لما الناس تصلي وراي وكذا. عموما أنا اجتزت هذا الموضوع، بس أبغى أتكلم عن القصة هذه. يوم من الأيام صحيت على الفجر ورحت أتوضأ ودخلت المصلى، وغير كذا كنت من أوائل الناس في المصلى. كان دايم يصلي فينا واحد كبير في العمر، بصراحة ماني متذكر إذا كان باكستاني أو أفغاني، ووقتها ما كان في عرب كثير جوا، والمساجين طبعا عارفين إني سعودي، عارفين إني من بلد الحرمين، وغير كذا كانوا يشوفون صوتي حلو فقالوا عبد العزيز صلي فينا. وبصراحة هذاك اليوم جاني شعور بحياتي ما حسيت فيه، غير اني كسرت حاجز الخوف ان مثلا اغلط والناس تصلي وراي. يا جماعة انا عارف انه مو بعيب، بس ما كنت ابغى اغلط. عموما هذا الكلام كان لما كان عمري 18 سنة. صليت بتقريبا 160 نفر، والموضوع ما وقف هنا يا جماعة، كنت اصلي فيهم كل صلاة فجر لين ما مشيت.
يمكن هذا الشيء صار لي علشان ربي يبغى يبعد عني أصحاب السوء، يبغاني أمشي بالطريق الصح. فتقدرون تقولون الموضوع كان شبه الاختبار. يا جماعة في مواضيع معينة للناس اللي كانت معاي، في ناس مسألتهم كانت أهون من مسألتي، لكن نية هذول الناس كانوا يبغون يطلعون ويستمرون بالخراب، لما أنا كانت نيتي أني أمشي بالطريق الصح، أبعد عن أصحاب السوء. وقتها هذا كان الموضوع. صحيت من النوم، اتصلت تليفون، قالوا لي عبد العزيز روح بيتك. المهم يا جماعة، إذا عجبتكم هذه السلسلة اكتبوا لي تحت في الكومنتات لايك، سبسكرايب، شير، سلام.